تعبان يا كابتن. لا والله تعبان ده والله تعبان. اظن طبعا سفينا وضحكنا وبص اتفشخنا ضحك على وايلد كارد بفلوس حرام ولا على وايلد كارد بمال يتامى. اللي انت عايز تقوله قوله، قلنا كله زف على نفسه، كله على خاطر اللي حصل في الوايلد كارد ده. واللي يقول لك انا كانت تشكيلتي جابت اكتر من الوايلد كارد اللي انا عملته، بص كل ده قلناه. تعالى بقى نتكلم جد شويه. ما هو خليني اقول لك ان في 400,000 واحد عملوا الوايلد كارد، وانا لما بعمل وايلد كارد انا ما بعملوش للجوله 26 بس، ده انا بعمله 26 و27 و28 وال29 وال30. بعمله عشان استفيد من دبلين وعشان استفيد من بلانك واطلع منه باقل الخسائر. انا بعمل وايلد كارد ده لخمس 6 جولات قدام، مش بعمله لجوله واحده. عادي جدا ان جوله تقلش مني. انا بكلمك بجد عشان في ناس كتير ندمت انها عملت وايلد كارد. لا انت صح، انت عملت وايلد كارد في الوقت المظبوط جدا، جبت اللعيبه. يعني انا هوريك دلوقتي احصائيه اكتر اللعيبه نسبه ملكيه في اللعبه هم اللي معاك في الوايلد كارد. اتفرج على اللعيبه دلوقتي 50 و60% وانت طالع لحد 90%. ما بتكلم على بين مي وهنري بس هم اقل نسبه، لان الناس كانت محترمه بين الاثنين. اللي عنده بين مي خلاه، واللي ما عندوش بين مي عشان فرق الفلوس راح جاب هنري. لكن غير كده تقريبا انت لو عامل وايلد كارد فهي دي التشكيله بتاعتك. دي اعلى نسبه لعيبه للناس اللي عملت وايلد كارد، دي نسبه اللعيبه اللي عندهم في الوايلد كارد. فانت ماشي صح تماما. وخليني برضو اقول لك نقطه عشان خاطر في ناس كتير اختلط عليها الامر. انت النهارده بتلعب لعبه فانتزي. لعبه فانتزي بمعنى اصح انت بتلعب مراهنات بس بدون فلوس. خلينا نبقى متفقين، انت كانك بتراهن على لعيبه هتعمل حاجه في جوله بس بدون فلوس، يعني موضوع حلال بره الفلوس شويه. فنسبه فكره المراهنات بشكل عام قايمه بنسبه كبيره جدا على الحظ. فاحنا عارفين ان الفانتزي للي بيلعب فانتزي انت بتتكلم فوق ال 50 ايه، انت بتتكلم من 60 ل 70% فيها نسبه حظ. الباقي ده هو اللي انت بتحاول ان انت تشتغل عليه بقى، اللي هو بالارقام وبالاحصائيات وبالتوقعات تقدر ان انت تلم ال 30 40% الباقيين دول. انما الباقي كله معدله معدل حظ. ولا هنروح بعيد ليه؟ حد كان يقول ان بورنموث اللي شايله من طوب الارض وما بتعرفش تجيب اجوان تروح تجيب في ارسنال جونين وتضيع منه الكلين؟ طب سيبك من ده كله. حد يقول ان اليونايتد في عزه اللي هو قايم ومفجر الدنيا كل حاجه يلبس 7 من ليفربول حتى ما يجيبش جون وليفربول يطلع بكلين قدام اليونايتد؟ طب ما ليفربول ده نفسه اللي شايل بورنموث 9 السنه دي. حد يقدر يقول ان صلاح طلع بلانك في الماتش ده؟ صلاح طلع بلانك في فرقه ليفربول ولعب من اول ماتش لاخر الماتش وهم جايبين 9-0. صلاح طلع بلانك ولا اسيست، وفيرمينيو 3 اجوان ب3 اسيستات. فبص هي اللعبه هي لعبه حظ عشان ما تضايقش نفسك زياده عن اللزوم. كلنا عايزين نكسب، مفيش حد عايز يخسر، وكلنا عايزين نحسن مراكزنا ونبقى احسن المراكز ونقعد نناكف في بعض ونقول انا عملت وسويت وانت. بس خلينا متاكدين انها بالاول والاخر لعبه قايمه على الحظ بجزء كبير جدا. واحنا القناه بتاعتنا قايمه على دعمكم. فانزل بقى حط اللايك بتاعك، ما تنساش تشترك معانا اول مره تتفرج علينا، وفعل جرس تنبيهاتك، وتابعنا على فيسبوك وعلى انستجرام وعلى تيك توك. وتعالوا بقى عشان نتكلم سريعا كده على اخر 4 جولات الاحصائيات بتاعتها اخبارها ايه كلاعيبه وكفرق. ويلا بينا ندخل بقى سريعا مع مسابقه التوقعات بتاعتنا. ومين اللي كسب مسابقه التوقعات الجوله 26؟ طبعا كانت جوله اعجب من العجب. يعني حراسه المرمى وورد، خط الدفاع فوفانا من تشيلسي اللي بيجيب جون، وبعدين عندك في النص صلاح، وفي الهجوم جونسون من نوتنغهام فورست. هو توقع واحد صح باختيار واحد وهو عبد الرحمن القرني. قدر ان هو يتوقع ان وورد هيطلع احسن حارس يجيب نقط، وده اللي حصل. اي نعم راح منه الكلين شيت بس ضربه الجزاء ساعدته ان هو يتصدر. فمبروك ليك يا عبد الرحمن. انتوا كمان دلوقتي ما تنسوش دلوقتي هننزلوا حطوا توقعاتكم للجوله 27، مين اكتر حارس هيجيب نقط واكتر دفاع واكتر خط وسط واكتر مهاجم. ده كان بالنسبه للتوقعات. ندخل بقى على الدوري بتاع وانتو فانتزي اوفر اول. المتصدر اتلخبطت العمليه شويه، محمد مرجان بفرقه مورجان اخبط دي نطوا بقى هو في الصداره ب 1757 نقطه. وممش اللي كان متصدر على المدى الطويل جدا نزل للمركز الثاني بقى 1756 نقطه، فرق نقطه واحده. واللي كان متصدر الاسبوع اللي فات بندق نزل للمركز الثالث. ففي لعبه كراسي موسيقيه حاصله في الدوري. ونيجي بقى نبص على متصدر شهر مارس، او بمعنى صح متصدره شهر مارس، لان المتصدر هي آية بفرقه شامبو للالعاب. هي الفرقه اسمها فرقه شامبو للالعاب، حاجه كده زي شركه المرعبين المحدوده. اصحى يا شلبي. طبعا شابوه يا آية. طبعا مش بالعاده ان احنا بنلاقي بنات بتلعب فانتزي، بس لما بتبقى بتلعب ومتصدره كمان لا شابوه. اما بقى ترتيب العبد لله فهو من سيء الى اسوأ، والحمد لله بقيت 253,000. الغريب انه بالظبط 253,000 بالظبط، مش واحد مش واثنين، لا 253 و3 اصفار. يا حاجه لو عرفتوها تبقوا عمل. ندخل بقى على اكتر اللعيبه اللي اتعمل لها ترانسفير ان واللي اتعمل لها ترانسفير اوت. اتعمل لهم ترانسفير ان منطقيين جدا. بنتكلم على توني وبن مي من برينفورد، بنتكلم
وبنتكلم على استوبينان وميتوما من برايتون، وبنتكلم على صلاح. طبعا الخمسه ارقامهم بتتكلم عنهم. على الناحيه الثانيه بقى الترانسفير اوت، طبعا ضايعين الجماعه. عندك محرز بسبب انه اخر ماتشين بيريح، فخلاص بقى ده الدور على محرز ويبدا فودن ياخد. وعندك دي بروين بسبب سوء المستوى مع انه بيلعب، بس مش ده دي بروين اللي احنا متعودين عليه. وكمان عندنا بقى عندك شار من نيوكاسل عنده اصابه، عندك الميرون سوء مستوى، وعندك نيكيتيا كمان اصابه. نرجع بقى لفقره الاحصائيات بتاعتنا. هعرض لك دلوقتي وانا بتكلم معاك، هعرض لك تحت احصائيات اللعيبه لاخر 4 جولات. وخلي بالك وانا بقول 4 جولات مش 4 ماتشات، في عندك فرق لعبت دبل، في عندك فرق لعبت بلانك، فخلي بالك الارقام ممكن تبقى شويه خداعه، بس انا هشرح لك الكلام ده دلوقتي. مبدئيا من الارقام مبين جدا لعيبه ارسنال ساكا واوديجارد ارقامهم بتتكلم عنهم، ما ينفعوش ان هم يبقوا براك، لان انت ما يخدعكش الجوله 26 واللي حصل فيها. ساكا واوديجارد هو محور ارسنال كلها، وشفنا الروح اللي بتلعب بيها ارسنال، وقادرين لغايه اخر لحظه يحاربوا على الفوز، فده كفيل ان هو يجيب لك شويه نقط حلوين منهم. واستنى الاسابيع اللي جايه هتشوف ساكا واوديجارد هيعملوا ايه. ونيجي بقى على الكمين بقى، وبمعنى اصح هو ده فعلا الكمين، لعيبه ليفربول. من الاخر ما يتخدعكش النتيجه بتاعت ماتش اليونايتد، لان ده كان ماتش خارج التوقعات تماما من اليونايتد ومن ليفربول. ليفربول عملت ماتش كبير، اللعيبه كلها جابت، صلاح نونيز جاكبو كله اشتغل وبيطلعوا بكلين، ماشي انا معاك كلام زي الفل. عندك لعيبه ليفربول اصبر عليها لل 28، ماتشهم سهل قدام بورنموث، بعدين ابدا اخلص منهم بقى. عندهم بلانك في ال 28، عندهم ال 29، عندهم تشيلسي في السيتي دبل، عندهم في ال 30 ارسنال. هنتكلم بده كله في التفصيل في الحلقه اللي جايه، بس خليني اقول لك ان ما تخدعكش الماتش بتاع ليفربول اللي فات ولا الارقام اللي انت شايفها دلوقتي على لعيبه ليفربول، لان دي كلها ارقام طلعت من ماتش واحد. نيجي بقى على برايتون اللي لعيبته كلها واقفه على ارض صلبه. والغريب بقى والعجيب في الاحصائيات اللي تحت اللي انت شايفها دي، ان انت مش هتلاقي مثلا واحد زي ميتوما في الاحصائيات. ليه؟ لان الاحصائيات والارقام بتقول ان ماك أليستر هو اكتر واحد في فرقه برايتون في الاكسبكتد جولز، وبقى مركزه الجديد رقم 10 في الملعب، بقى بيتيح له فرص ان هو يجيب اجوان اكتر، وشفنا طبعا الكلام ده نتيجته على ارض الملعب الماتش اللي فات. الفكر بقى دلوقتي ان ميتوما ارقامه مش زي ماك أليستر، بس بيقدر ان هو يجيب اجوان، وده ان هو حاسم. وبيني وبينك عايز اقول لك الواد محظوظ، يعني بص هناكل منه شويه نقط حلوين بغض النظر عن الارقام. هو شنيص بيعرف يجيب الجون وبيعرف يقف فين، حتى لو هي بتجيله واحده في الماتش كله. فرايي ان مارش كمان لا، خف بقى مارش، يخف عن الاثنين دول ماك أليستر وعن ميتوما. مارش دول ادواره في الملعب بقت متاخره شويه، بقى يجي منه اسيستات اكتر منه اهداف. فالنسبه الاعلى لو انت عايز من برايتون يبقى ميتوما وماك أليستر، ده النسبه الاحسن ليهم، خصوصا ان هم في ال 28 بلانك، بس ال 29 وال 27 في دبل، فتقدر ان انت تجيب منهم 2 لعيبه ويشيلوا بعض الدبلين. وبما اننا ذكرنا الحسم، فنيجي بقى على هالاند من السيتي. هالاند زي ما انت شايف هتلاقيه في الاحصائيات تحت قدامك في الاكسبكتد جولز اعلى النسب، وهتلاقيه كمان في البيج تشانس موجود في اعلى النسب زيه زي جاكبو ب6. فلما نيجي نتكلم على هالاند النهارده ان هو بكميه الفرص اللي بتروح له وبالاكسبكتد جولز دي واهدافه بقت قليله جدا مقارنه بالفتره اللي فاتت، لا مش هقول لك تستغنى عنه، لان ما ينفعش تستغنى عن اكتر لعيب نسبه ملكيه في اللعبه، لكن اللي انا اقدر اقوله لك ان هالاند ما بقاش خيار كابتنه اول. خلصنا من احصائيات اللعيبه، تعالى سريعا كده ناخدها سريعا احصائيات الفرق. زي ما انت شايف كده هعرض لك دلوقتي احصائيات الفرق، نطلع منها بايه الاحصائيه دي؟ نطلع منها ان ارسنال الفتره الاخيره بقى بتيجي عليه فرص كتيره قوي على غير المعتاد. ارسنال جاي عليه في اخر 4 جولات 14 فرصه خطره. خليني اقول لك ان ال 14 فرصه خطره دول مش في 4 ماتشات، لا في 5، لان ارسنال كان عنده دبل. اما تيجي تبص بقى الناحيه الثانيه على اكتر الفرق اللي طالعه بكلين شيت، هتلاقي ان ليفربول طالع في اخر 4 جولات اللي هو لعب فيهم 5 ماتشات طالع ب5 كلين شيت. والله ليفربول طلع ب5 كلين شيت. كان فين عقل الناس اللي راحت جابت تراكوفسكي من ايفرتون وسابت لعيبه ليفربول؟ والله حاجه تحير. بس اللي اقدر اطلع لك منه بقى بالاحصائيه دي الاكيد ان عندك برايتون وليفربول واستون فيلا وتوتنهام، ال4 فرق دول ارقامهم الدفاعيه اتحسنت جدا عن الاول. وبكده نكون وصلنا لنهايه الحلقه الاولى من تحضيرات الاسبوع ال27. اتكلمنا على الاحصائيات واتكلمنا عن كل الكلام اللي يخص الجولات اللي فاتت عشان نمهد للجوله اللي جايه ان شاء الله. الحلقه اللي جايه هنتكلم فيها بقى عن نجيب مين من اللعيبه، مين اللعيبه اللي ركز عليها، مين اللعيبه اللي نطيرها، ونتكلم عن الكابتنه وعن ماتشات الجوله. ما تنسوش بقى تعملوا لنا لايك لو ما عملتوش في اول فيديو، وتشتركوا معانا في القناه تشرفونا وتنورونا، وتابعونا على فيسبوك وعلى انستجرام وعلى تيك توك. كان معاكم اسلام سري من 1 2 بالعربي. سلام.